عرفته منين؟ اه طبعا تلاقيه الزبال اللي بياخد الزباله الصبح. زباله ايه بس يا بابا؟ ماما هتتجوز الزبال ده الناظر بتاع سناء. اه ناظر. وهي كانت ماشيه معاه من امتى؟ ماشيه مع مين يا بابا؟ يا بابا ماما اصلا عندها خشونه في الركبه ما بتمشيش. اه طبعا ما بتمشيش، يبقى كانوا مقضينها تليفونات طول الليل، وسيادتك راجل البيت نايم وبتشخر. تليفونات ايه يا بابا؟ دي ايه شغل المراهقه ده؟ ده جواز صالونات. وكمان جبت صالون جديد؟ امال متضايق معايا الفقر ليه؟ يا بابا صالون ايه بس يا بابا؟ ده هو الراجل بيدور على عروسه سناء دلته عليها. اه سناء الدلاله. وامك رايها ايه؟ موافقه طبعا وفرحانه، يعني اكيد عندها حكايه المراهقه المتاخره دي. اخطر حاجه المراهقه المتاخره دي. وانت رايك ايه؟ معترض طبعا. امال انا جاي لك ليه؟ طبعا لازم تعترض. امال يعني هتوافق؟ ومراتك رايها ايه؟ يعني مش فارقه معاها يعني، بس اكيد موافقه. طبعا لازم توافق. ورمزي رايه ايه؟ وانت بتجمع اراء يا بابا، المهم رايك انت ايه؟ رايي انا ايه؟ رايي من رايك. ايوه انا هنعمل ايه يا بابا؟ انت مش عايز امك ما تتجوزش؟ طبعا يا بابا. خلاص سيب الموضوع ده عليا انا. انا ان شاء الله هخليها تكره الجواز والرجاله. بس في حاجه مهمه لازم اعرفها. ايه؟ سناء رايها ايه؟